انا عايزاك وانت بتتفرج على الفيديو ده تسيب كل حاجه في ايدك، علشان انت هتنبهر زي ما انا انبهرت باللي انا هقوله لك ده. كنت قاعده بجهز نفسي وبستعد بقى إن ازاي الواحد يهيئ قلبه ليوم عرفات. المهم سمعت حد هوريهولكوا دلوقتي صوت وصوره بيحكي معجزه، اقسم بالله يعني معجزة حصلت معاه يوم عرفة نفسه. يعني انتوا متخيلين الناس اللي كتير بتتكلم عن سرعة استجابة الدعاء، يا رب ده بيحصل ازاي او بيجرى ازاي؟ إيه، كان في شيخ اسمه محمد الصاوي وكان اتعرض لظروف قاسية جدا منعته ان هو يحج في سنة من السنين، وهو في يوم عرفة فكان بيبكي ربنا سبحانه وتعالى: يا رب كان نفسي اكون من الناس اللي واقفة على جبل عرفات السنة دي، ودعيت لك كتير يا رب، دعيت لك كتير قوي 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 قوي، وانت يا رب يعني. وبيبكي ما وقفتش على جبل عرفات وما كتبتليش من الحجاج السنة دي، طب يا رب اكتبها لي من الحجاج العام الماضي. وابتدى ان هو يدعي الدعوة دي بشكل كبير جدا، وان هو كله حزن وكله أسى. المهم بعد شوية جاله تليفون: ايوه يا ايوه يا فلان، انت جالك تذكرة للحج، جالك تذكرة للسعودية، لمكة. ايه؟ والطيارة هتتحرك كمان ساعتين. لا مستحيل، انا هروح اقف على جبل عرفات دلوقتي. هتروح تقف على جبل عرفات؟ هل طب ده هيتحسب حج؟ يتحسب حج لان الحج عرفة، فانا كده هكون عملت كل وبكرة رمي الجمرات، فانا كده خلاص هبقى عملت كل مناسك الحج يعني بجد. تمام. فسبحان الله الشيخ ده وهو بيحكي الموقف ده عينيه كانت بتدمع قد ايه ربنا سبحانه وتعالى في اليوم ده بيستجيب دعوات ناس كتير. قال: نعم، هذه هديتي لك. فأخرجت الهاتف سريعا واتصلت على الخطوط السعودية: هل هناك طائرة؟ قالوا: هناك طائرة تقلع الساعة 9 من الرياض إلى جدة، تصل جدة الساعة 10. نعم. فلبست ملابس إحرامي وركبت الطائرة الساعة 9 ليلا، ثم وصلت إلى جدة ووقفت في عرفات الساعة 1 ليلا. قد ايه ربنا سبحانه وتعالى في اليوم ده بيستجيب دعوات ناس كتير. كنت مرة والله العظيم سالفت، كنت مرة بحضر درس الداعية بيحكي عن معجزة حصلت له في استجابة دعاء يوم عرفة، فاداني باور جامد قوي. فابتديت ان انا ارجع من البيت، وتاني يوم كان عرفة، في ان انا ادعي ربنا سبحانه وتعالى دعوة معينة. بس الكلام ده كان السنة اللي فاتت، وانا بكلمكم الدعوة دي الحمد لله والفضل لله محققة. فيوم عرفة ده لازم نستغله. طب ازاي اهيئ نفسي ليه؟ بذكر ربنا سبحانه وتعالى. حتى لو انت كنت على الله حكايتك زيي وزي ناس كتير اللي هي بتتشعلق كده في رضا ربنا، مش حاجة كبيرة يعني. ذكر ربنا، تسمع قصص ناس عن أدعية استجابت في يوم عرفة، اعرف ان يوم عرفة ده بيتحقق فيه الأمنيات. يمكن ليلة القدر اللي احنا بنفضل مستنينا احنا منبقاش متأكدين هي انهي ليلة بالظبط، لكن يوم عرفة احنا عارفينه. ومش شرط تكون من الحجيج إلى بيت الله عشان ربنا يتقبل دعائك، لأ، جهز أدعيتك. ودلوقتي اللي تعمله ان انت تفضل تستغفر ربنا وتهلل وتكبر وتسمع دروس كتير وتسمع قصص كتير عن يوم عرفة، لان ربنا والله العظيم والله العظيم بيعمل معجزات في اليوم ده، وبيتقبل ناس كتيرة جدا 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 عنده في اليوم ده. فيا رب يجعلنا منهم. بس كده، سلام عليكم.